هذا الصفية صار معي ورا ورا. ها؟ صار معي ورا ورا. ضايع على النور خلاص. واحد يطلع عشان يمشي على النور كذا. هو ماشي. تحت بصير زملكا بتعتبر. نزل الطبخية. ضيع. والله يعني كمان غير كثير جديد رجعنا بنزين لا بابا. هذا يعني حقه مل الولد. بدون مكسر. تمام.